الجليتش ده Oh my god. ده ايه ده؟ قول لي ايه ده؟ الو ماشي مش فاهم انا عايز اعرف ايه ده. طيب ازاي ده جليتش كده؟ هو مش يا حبيبي، My enemy. ده ممكن يكون هم الناس اللي مش شايفينه. ده بيضة في اي حتة، ده داخل الحيطة. لا بس ده استفزاز وحش قوي يعني. ده بيصيد عصافير.